spicy، بتصرخي، بتحب كاكاو كريستيانو. رياض على قديم بده يسلم عليك. سلم علي وصور حدا معه. طب يلا عمري لرب. حدا يضوينا، حدا يضوينا. والله ما حدا هجم. محمد مع ضوء. بالعكس. نحن بلبنان بندافع عنك. كثير بمصر قالوا في كثير قرينا انا مراسل. no comment وحياتك يا رياض، لانه ليك الصحافة. خلينا نسمع يا شباب، شباب خلينا نسمع. مش معقول ترجع تغير وتكتب بطريقة يعني عرفت. فانا لإلي هيدي الجايزة، هيدي الجايزة ممكن ما اخذها، ممكن البومي يفشل يعني، مهم نحط حل الصحافة صراحة. طيب ليش حاولوا يخلفوكي مع روتانا؟ لا لا ما في. يخلفوكي مع روتانا انه روتانا هي اللي انت عم تسالني جواب، عم تسالني سؤال إيه ليش مش مزبوط. point à la ligne غيره. راح عندك appel، راح عندك appel على الجائزة على لا. ليه؟ لانه بعيد. بس هيك. طب شو صحة انه تامر حسني قال انه انسحب اكل ما بعرف حياتك، ما عندي اي فكرة انا يعني. انا anyway ماني رايحة فزت ليه؟ طب بلغوكي رسميا انه ربحتي إيه. اليسا؟ طب ومين رح يروح يستلمها عنك؟ بجوز حدا من هالمكتب بيشتغل. طب اليسا خبرينا شيء جديد، عن شيء جديد، خبرينا عن جديدك، بس عن جديدك اليسا، تحضيراتك، حفلاتك. شو حضرتي؟ اليسا تحضيراتك، حفلاتك، شيء جديد خبرينا. سؤال للشعب الفلسطيني. جوا رح يطلع النتيجة. اليسا خبرينا بس جديد، شو عندك جديد؟ الفلسطيني من الشعوب اللي دائما حتى بحفلاتك اللي انت حدا يراقب النتيجة يا محمد؟ عبر موقع حدا شوف لنا النتيجة يا شباب. ممكن كلمة توجهيها حول المعاناة اللي موجودة يعني اللي بيعاني فيها الشعب يعني الفلسطيني؟ اكيد اكيد بتمنى انه تعالوا مين بده يرجع يصير عندهم دولة يعني ويعيشوا يعني بكرامة مثل ما كل هالناس عايشين. يا رب. صراحة في طلعت النتيجة يا جماعة. الابيض. يلا هلا يلا ثلاثة بصير. اليسا اليسا في حفلة لك بعمان؟ لا ما خاطر، بحب طمنك لما يخطب. اليسا بس تحية لكل جمهورك على موقع خبر عاجل. تحية لكل جمهور على موقع خبر عاجل. ميرسي. تحية برضه جمهورك على عبر موقع بانت وصحيفه. عم صوروا فيديو؟ تحية لوين؟ موقع بانت وصحيفه البانوراما. تحية صحيح، تحية ل بانت، موقع بانت. موقع بانت، موقع بانت، بانت فلسطين الموقع. ايوه okay، وصحيفه بانوراما. عملنا معك لسه صوري سلم لي عليه. انا اول مرة بحضر ستار اكاديمي جمعه الماضي، انا مبسوطة اني شاركت وختمت، وهلا التركيز رح يكون على اللي بيربح، يعني ان شاء الله اللي بيربح يتقدم واللي ما بيربحوا ان شاء الله يعني انه مثل انا ما اخذت يعني. طب ليه دائما مع وائل؟ يعني ما بيهمنا ستار اكاديمي، انت اليسا نحن بيهمنا. قدمت يمكن يعني عملت شيء غير اليسا يعني ذهبية ما اخذوا خلاص خلص. مين اسمه؟ ليش دايما مع وائل؟ ليش دايما مع وائل؟ لانه بحبه صراحة. بدي منك مبروك روتانا. لا بس لانه دايما بيربطونا سوا بشيء.